واخيرا الجزء الثالث من وصفه biscuit roulé ب ganache الليمون. نجيب البسكوي ديالي، ندير له la ganache ديالي، نيطاليها، ندير une couche fine، من بعد نروليه ونزير عليه. نجيب ال coupe-pâte ونزير عليه مليح بهذه الطريقه باش كي نقطعوه la découpe تجي nette، تجي propre. من بعد نروح نجيب la ganache هذيك اللي قعدت لي ونيطاليها كذلك une couche رقيقه يعني، ونليسيها بال coupe-pâte ونحطها في الثلاجه لمده 2 سوايع. نوجد ال glaçage اللي نديرو من الفوق: 150 غرام شوكولا سوداء، 100 غرام كريمه سائله، ندوبها على حمام مائي، من بعد نضيف لها مغرفه كبيره تاع الزبده. ودرجة الحرارة تاع ال glaçage لازم يتراوح ما بين 30 درجة. نروح نفرغها على البسكوي ديالي، ننفضو هكا شوية ونقطع الحواف ونزينها بالبندق، وبصحتكم ال biscuit roulé راه واجد. اذا عجبتكم الوصفة ما تنسونيش abonnez، j'aime، سلام.